كاين الناس اللي يقول لك انا عندي راني مخصوص في الدم، anémie، ce qu'on appelle l'anémie، مخصوص في الدم. c'est pas grave، مخصوص في الدم نروح نزيد الدم. ما تزيدش الدم. لازم العبد يعرف باللي كي يكون عندك راك مخصوص في الدم، une anémie، surtout عند الانسان اللي يعدي 50 سنه، نقول لها c'est une preuve d'un cancer jusqu'à preuve du contraire، c'est-à-dire هي حاله تاع سرطان حتى اثبات العكس. اثبات العكس. donc لازم كل انسان يدير une anémie بعد 50 سنة لازم يدير تشخيص ب la colonoscopie، radio تاع tuyau la colon، لازم يدير تشخيص.